سلام البنات، اليوم شاف موناليزا جات وجابت لكم وصفة gratin poulet béchamel bien gratiné، بزاف بنينه. وجيت اليوم نكشف لكم سر من اسرار المطاعم لغراتان الدجاج اللي راح تجينا كريميه بنينه، من اليوم ما حزيتوا تشروها ومش مزيته كامل. نقولوا بسم الله ونجوزوا للوصفه. في قدره ولا في كوكوطه، انا هنا درت كوكوطه، نديروا زوج مغارف تاع زيت. عندنا هنا دجاج، درت انايا صدر complet تاع دجاج، عندي شوية زعتره، عندنا الثوم، عندي البصله مقطعه، وعندي رند، وعندي من مغرف نص مغرف سمن. ندير هذوك المكونات في القدرة تاعي، نشعل عليه ونروح نضيف الملح، وهنا درت شوية جامبو ونملحوها مليح. هنا من بعد ما تقلى مليح داك الدجاج وبدا يتكرمل لي البصل، نروح نمرق بزوج كيسان ماء. هنا على حسب ال quantité تاع الدجاج مرقوا الماء، والماء يكون سخون. كي تبدا تغلي نغلق la cocotte ولا القدرة تاعنا، انا درت ب la cocotte. هنا نفتح على la cocotte ديالي من بعد 20 دقيقة طاب لي الدجاج. وهنا نروح المكون السري اللي ما قالوناش كامل عليه، البطاطا مغليه، نحكمو نمرسوها مليح نردوها purée. هذه هي اللي تخلينا la crème ثقيلة البيشاميل وبنينه. في récipient صفي هذاك الدجاج، نحكمو بال batteur نضربو كامل باش يولي لي خفيف يتفتت كامل، تجيني خفيفة. شوفوا لي الدجاج كيفاش رجع، شوفوا يجي خفيف. نروحو هنا في قدره ولا كسروله ولا مقلة ولا نديرو مغرفه تاع زبدة، ندوبوها مليح. كي تذوب لنا مليح وتولي لنا هادو الفقاعات، نروحو نزيدو زوج مغارف فرينه. كي تبدا تشكل لي هكا كيما العجينة، نروح نجيب مرق الدجاج اللي صفيناه من المرقه تاع الدجاج، نضيفوه la pâte هذيك تاع البيشاميل ونخلطوها مليح، ما تخلوش تنحرق. هنا خلطوا مليح. من موراها رحت ضفت الحليب لهذيك، درت كاس تاع مرق الدجاج والاخرى نكملها بالحليب ونخلط مليح. وهنا البنات نروح المكون الاساسي والسري في الوصفة اللي هو بطاطا purée. انا هنا درت زوج معالق كبار، يعني حتى ثلاثة أربعة، درت حبة بطاطا كبيرة. تخلطوا مليح حتى تشوفوا الخليط بدا يتقال، ديروا فروماج، طفوا عليه هنا وديروا فروماج. البنات هنا فروماج ديروا شيدار، ما ديروش فروماج وخلاص، ديروا شيدار يطلق لكم بنه قوة، on dirait pas درتيها في الدار. وهنا نجيب ال récipient اللي درت فيه الدجاج، نقلب هذيك البيشاميل مع ال purée تاعي ونخلطهم مليح. وهنا نخلطهم bien حتى تخلط لي كامل هذاك الدجاج مع البيشاميل مع البطاطا purée. ونروح نزيد لهم هنا كيما قلت لكم le vrai cheddar، ديروا شيدار هو اللي يجي بنين، ماشي شيدار هذاك تاع الفالسو هذاك الغوج هذاك، لا لا، جيبوا vrai cheddar يطلق بنا مش راح تشبعوا منها. هنا نحكم les ramequins ديالي ونبدا نعمرهم bien. هنا نعمر قسم غرفة وندير شوية شيدار، نزيد نعمر مغرفه وندير شوية شيدار وندير من فوقها. هنا كملت فروماجيت bien gratin تاعي ونروح ندخلها تتغراتينا من الفوق. خن ال four قبل على 180 درجه وندخلهم ونشعل عليها غير من الفوق ونخلوها تحمر مليح ونجوزو صحن التقديم. كيما راكم تشوفوا البنات جات بنينه بنينه بنينه، نتمنى انكم تجربوها، بزاف كريميه. الفرماج ما نحكي لكم ريحتها ولا الدار تعبق بريحه ال gratin fromage، كم تعرفوا ديك الريحة. ما عليا انا نقول لكم bye bye، نتلاقاو في وصفه واحدة اخرى ان شاء الله.